ولكن باختصار شديد استندت اللجنة الموقرة التي نجل كل أعضائها ورئيسها الموقر السيد المستشار الجليل أيمن عباس والسيد الأمين العام المستشار عمر مروان. نحن نقدر دورهم ونقدر جهودهم لإنجاح العملية الانتخابية، ولكن علينا أن نستدعي انتباههم أن هناك حق للتيار الاستقلال والجبهة المصرية عند هذه اللجنة الموقرة. هذا الحق فيما أشيع بالأمس أن هناك مخالفات وأن هناك استبعاد لقائمة الصعيد لأسباب ليست قريبة من الواقع. لذلك طلبي من السيد المستشار عمر مروان، أنا بحدد من السيد المستشار عمر مروان أن يعمل مسؤوليته الوطنية كعادته والدستورية، وأن ينظر في تظلم هذه القائمة التي نطالب بها جميعا ونؤكد على حقها في خوض الانتخابات، لأنه لا يتصور أن تكون هذه القائمة اللي مشارك فيها الجبهة المصرية وتيار الاستقلال ثم يدعى أنها غير قادرة على استيفاء الأوراق، رغم أن الجبهة المصرية وحدها استطاعت أنها تشكل وتنهي 4 قوائم كاملة في نفس العام، في فبراير من نفس العام. وتيار الاستقلال أيضا استطاع أن ينهي قوائمه وألا يطعن وألا يعني يتم الطعن أو التقليل من شأن أي قائمة قد شكلها. يعني إذا احنا قدرنا كتيار الاستقلال نشكل قوائم لوحدينا، والجبهة المصرية قدرت تشكل قوائم لوحديها، بقى لما نجتمع مع بعض واحنا قوتين ضاربتين يبقى بنقول عليهم مش قادرين يعملوا قائمة؟ ده ادعاء محدش هيقبله. أرجو كانوا يدوروا على سبب تاني، يمكن السبب التاني يقبل حتى لو كان غريب. أنا بطالب اللجنة العليا للانتخابات برئاسة مستشارها الجليل وأمينها العام والسادة الأعضاء الموقرين القضاة العدول بأن يعيدوا النظر في هذا القرار الذي لا يتصل بالعدل، الذي خرج عن إطار الشرعية دون قصد من اللجنة، لأن ما استند إليه هو أمور باطلة، وأخص منها ما تحدثوا بها عن سحب ملفات ل2 من المرشحين. أولا لا يجوز لمواطن أو مرشح أن يتخذ أو يذهب إلى اللجنة مباشرة، يتوجه للجنة ويطالب بسحب ملفه في الساعات أو الدقائق الحرجة قبل الإعلان نهائيا عن الكشوف والقوائم. لأن هنا في حاجة اسمها سوء نية، أنت رايح تسحب ملفك في آخر لحظة عشان تضع القائمة في حرج. عشان كده القانون واللجنة الموقرة وقضاتها العدول حطوا قواعد ألا يتم التعامل مع مين؟ مع المرشح. من يريد أن يسحب ملفه أو يضع مستند أو يسحب مستند عليه أن يتخذ ذلك من خلال الممثل القانوني للقائمة. لماذا لم يتم اتخاذ الإجراءات عن طريق الممثل القانوني للقائمة؟ لأن لو تم ذلك كنا قد استعرضنا فورا عن الذي يريد أن يسحب نفسه بآخرين، مش بآخرين. لكن أن يتم هذا العمل في غفلة وأن يغلق الباب فجأة ويقولوا إن في 2 من عندكم سحبوا، أنا هقول مفاجأة بقى تاني. ال2 اللي ذكرت اللجنة الموقرة إن هم انسحبوا لم تسحب أوراقهم ولم يسحبوا أوراقهم حتى الآن. إذا لماذا يتم القول أن هذه القائمة مستبعدة؟ لماذا تستبعد هذه القائمة رغم استيفاء أوراقها؟ كان من الممكن إذا ما سحبت الأوراق حتى رغم مخالفة النظام المعمول به عن طريق الممثل القانوني، كان من الممكن أن نقول أن اللجنة لها الحق في ذلك، لأن الأوراق ناقصة. القائمة 45 بقت 43، لكن احنا عندنا ال 45 ملف. عندنا ال 45 ملف موجودين. ليه بنعمل كده؟ لمصلحة من إزاحة قائمة الصعيد، لمصلحة من نعمل لصالح يعني الخلافات دون أن نقصد، لمصلحة من نتنازل عن حق أصيل لقائمة الصعيد، الجيزة والصعيد كتيار الاستقلال أو الجبهة المصرية. ليس من العدالة في شيء
أن نسحب هذه القائمة أو أن نتنازل عن حقنا في المطالبة بسرعة إدراجها لخوض الانتخابات.